عوراء زينب السلام عليك وعلى أنصار الله المستشهدين بين يديك. وفقنا الله في الدنيا زيارتك وفي الآخرة شفاعتك. والسلام عليك منا جميعا ورحمة الله وبركاته، وإلى روح النبي الطاهرين والعلماء والشهداء أمواتنا جميعا، وبالخصوص إلى روح سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين والشهداء بين يديه. الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الآن مع المحاضرة الإسلامية لفضيلة الشيخ عقيل الحمداني، نستقبله وإياكم بالصلاة العاليات 3 مرات على محمد وآل محمد. جيبوا لي ماي هنا، أبو الماي. جواكم الله، الله يساعدكم. شلونك عمي؟ عزيزي عم الله يساعدك. شلونك؟ الثاني على حب فاطمة الزهراء بأعلى أصواتكم. على محمد. الثالث على حب الحسن والحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، وصلى الله عليك سيدي يا ابن رسول الله. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا يا كنا معكم سادتي فنفوز بالجنان فوزا عظيما. لازلنا عند أهم إجراءات مولانا سيد الشهداء عندما نزل بأرض كربلاء سنة 61 للهجرة. من ضمن الإجراءات المدنية التي قام بها الإمام سلام الله عليه، والتي ألقت فيما بعد بأثرها على زيارة قبره وعلى زواره فيما بعد، هو أنه عبر من قرية كربلاء